السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثامن عشر من دورة جيكويري للمبتدئين. في الدرس السابق صوبنا الانترفاس ديالنا اللي هي هادي. في الجزء هذا يعني غادي ندوزو يعني لاجو يعني باش ناجوتيو كونتاكت في لاباز دو دوني ديالنا. فأول حاجة خصني نزيدها هي غادي تزيد باز دو دوني جديدة في PHP MyAdmin تسميها كونتاكت. فإلا ما كنتيش كتعرف MySQL فراه كاين الدورة المبتدئين ديال MySQL فيها هادشي كونتاكت، وغتزيد طابل سميتها كونتاكت حتى هي وغتزيد فيها هاد الشون. عندي الID أوتو إنكريمنت، عندي النون، عندي البرينون، عندي التليفون. فهادو هما يعني لي شون لي غتزيد، هادي هي يعني ستركتور ديالهم. عندي الID، عندي النون، عندي البرينون، عندي التليفون. هذا انت 11 فارتشار 255 فارتشار 255 انت 15. هذا برايمري كي و اوتو انكريمنت. فمني تزيد هادشي غادي تجي غادي نزيدو دابا الفيشي اللي غادي يمكننا من اننا يعني نزيدو كونتاكت في لاباز دو دوني. فغنزيدو فيشي نسميوه add.php. من بعد ملي غادي نزيدوه غادي نجي لهنايا نفتح هذا، غادي نخليها هكذا. فمن بعد غادي نزيد مور هذا غادي نزيد واحد الدوسي نسميه داتابيز. فهاد الداتابيز غادي نزيد دو فيشي اللي غادي يمكنوني من انني نتكونيكطا مع لاباز دو دوني. فالفيشي الاول هو constant.php غادي يكون فيه دي كونستانت، والفيشي رقم جوج اللي هو database.php اللي غادي نديرو فيه الكونيكسيون. فإلا ما كنتيش كتعرف MySQL فرجع للدورة المبتدئين باش تعرف شنو كندير. كنجي الكونستانت غادي نزيد لي كونستانت اللي هما فقط دي فاريابل اللي كيمكنوني باش نتكونيكطا. فالكونستانت عندي هوست غادي نعطيها لوكال هوست. فاللوكال هوست هو فين عندنا PHP MyAdmin، فين عندنا الباز دو دوني MySQL. من بعد غادي نزيد ديفاين رقم جوج وغادي نعطيها يوزر. من بعد مني غنرز اليوزر هو الروت اللي هو كيمكننا باش نتكونيكطاو اللوكال هوست ديالنا. عندي الباسورد اللي هو المود باس، فانا ما دايرش المود باس، عندي فيد. كنتي داير المود باس ديرو. وعندي لاباز دو دوني اللي زدنا نسميها داتابيز. هادي فسميناها كونتاكت اللي هي لاباز دو دوني ديالنا. فدابا الفيشي ها هو زدتو اللي فيه لي كونستانت. غادي نجي لهنا الداتابيز وغادي ندير الانكلود لداك الفيشي هذاك، حيت هو اللي زدتو هو اللي فيه لي كونستانت. غندير انكلود فهو عندي في نفس الدوسي، ما غاديش نحتاج يعني نمشي ليلو. فشنو سميناه ماشي سميتو constant.php. فدابا انا ريكيبيريت الفيشي. من بعد شنو غادي ندير؟ غادي ندير ولا نديرو require، حيت الفرق ما بين include كما قلنا من قبل في التباتي معايا في الدورة د MySQL مبتدئين. require كيعني ضروري ما خص تلقى لي الفيشي، و include الا ما لقاش الفيشي فكيدوز execute الكود يعني واخا ما يلقاهش. فالريكواير ضروري. غادي نتكونيكطاو MySQL اي كونيكت. فإلا ما كنتيش كتعرف قلتلك شوف الدورة ديال المبتدئين غنعطيه الهوست اللي هو لوكال هوست، نعطيوه اليوزر اللي هو الروت، ونعطيوه الباسورد اللي هو الفيد، ونعطيوه الداتابيز اللي هي الكونتاكت.
من بعد هنا دابا درت الكونيكسيون، فغادي ندير واحد ايكو كونيكتد باش نتأكد بأنني راني مكونيكتي مع لا باز دو دوني. باش غادي نديرها غادي نجي حتى غادي نجي للهيدر. في الهيدر غادي نزيد الفيشي ديالي اللي هو داتابيز، غنديرلو الانكلود. فغادي نجي هنايا نهز هادي، فين هو الهيدر فين هو الهيدر، ها هو. نجي هنايا الفوق باش يعني حنا درنا هنايا باش يبقى يعني باش نبقى يعني دايرلو الانكلود في كاع يعني لي فيشي اللي عندي. غنعطيه داتابيز سلاش داتابيز بوان بي اش بي، هو في الدوسي داتابيز وسميتو داتابيز بوان بي اش بي. فدابا ملي زدناه غادي نجي ندير اكتواليزي warning failed to open stream no such file، ملقاش الفيشي constant.php فين هادشي في database line 2. يعني هنايا في line 2 require constant، فأنا غلطت وقيلا فشي حاجة هنايا. نهز السمية كيما هي نحطها هنايا actualiser. هو كونيكتد يعني راني مكونيكتي مع لا باز دو دوني، فغنحيد هذا معندي دابا ما ندير به، سد من هنايا. فدابا راني مكونيكتي مع لا باز دو دوني، نحيد الهيدر ما نحتاجوش. بقالنا دابا غادي نجيو لهنايا، فهنا فوقاش يعني غادي نزيد الكود يعني ولا غنزيد لوتيليزاتور، فغنزيدو مني كليكي لوتيليزاتور على هاد البوطون هذا. فغادي نجي للفيشي هنايا واندكس، فالبوطون اللي هو اجوتي فعندو، فإلا شفتي تمايا فعندو الإيدال اللي هو اد بي تي ان. فأول حاجة غادي نريكوبيري بعدا البوطون ديال لاجو. باش نريكوبيريه يعني في الجيكويري أول حاجة قبل ما كاع ما نريكوبيري تا حاجة كيما شفنا من قبل كنديرو الدولار ساين، كنديرو فقلنا كنديرو الدوكيمنت ريدي، يعني ملي كيكون الدوكيمون ديالي واجد فعاد كنزيد الفونكسيون اللي غادي تنفذ. فكندير الفانكشن كنصدق. قلنا أول حاجة غادي نريكوبيريها هي غادي نريكوبيري البوطون، كنزيد الكونست اللي هي يعني اللي هي كونستانت، اللي هي يعني بحال إلا ديكلاريتي فاريابل. فدابا في الفيرسيون الجديدة نتاع جافا سكريبت يعني ولا إلا بغيتي ديكلاري فاريابل اللي كيتغير الكونتوني ديالها فكديكلاريها بلات. كانت عندك واحد الفاريابل اللي ما غيتغيرش يعني الكونتوني ديالها فكديكلاريها بكونست. فهادشي علاش حنا درنا كونست. فممكن انك دير حتى فار الا بغيتي ديكلاري بفار، ولكن في الفيرسيون الجديدة مبقاوش كيخدمو يعني بالفار ولاو كيخدمو بالكونست و باللات. فعندنا قلنا غادي نريكوبيريو الاد باتن اللي هو البوطون، كنريكوبيريه بالدوكيمنت بوان كيت. فهادشي راه ديجا شفناه في الجافا سكريبت. كيت اليمنت باي اي دي، والاي دي اللي عطيناه اللي هو اد يعني ما نحتاج. وإلا بغينا كاع، حيت انا هاد البروجي كنظن بانني خدمتو ريكوبيريت بالجافا سكريبت.